سليمان عليه السلام هو سليمان بن داود عليهما السلام، ورث النبوة والملك من أبيه النبي داود عليه السلام. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. ملك سليمان عليه السلام. لقد اتسع ملك سليمان عليه السلام وزاد عن أبيه داود في الملك والسلطان، وأوتي من كل ما يحتاج الملك إليه من العدد والآلات والجنود والجيوش والجماعات من الجن والإنس والطيور والوحوش والعلوم والفهوم والتعبير عن ضمائر المخلوقات من الناطقات والصامتات. قال الله تعالى على لسان سليمان عليه السلام: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وأوتينا من كل شيء. وسخر الله عز وجل له الريح وبسط سلطانه على كثير من بقاع الأرض. ولما أعطاه الله كل هذه النعم كان من الشاكرين له سبحانه وتعالى، الذي أنعم عليه بكل تلك النعم التي لم ينعم بها على أحد غيره. كان لسليمان قصة مع النمل. ذات يوم خرج سليمان عليه السلام راكبا في جيشه من الجن والإنس والطير، وذلك للقاء الأعداء، وفي واد عميق يسمى وادي النمل. مرت خيل سليمان عليه السلام، وإذا نملة ترى جيش سليمان من بعيد، فأخذت تحذر إخوتها من النمل حتى لا يحطمهم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. وفهم سليمان عليه السلام ما خاطبت به تلك النملة لإخوتها من الرأي السديد والأمر الحميد، وتبسم من ذلك على وجه الاستبشار والسرور بما أطلعه الله عليه دون غيره، وشكر الله على ذلك قائلا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. ومن شكر النعمة أن يرحم القوي الضعيف ويحرص على حياته. كان للهدهد قصة وحكاية مع سيدنا سليمان. ذات يوم خرج سليمان عليه السلام يتفقد حال رعيته من الطير، فلم يجد الهدهد في موضعه من محل خدمته، حيث إن مهمته كانت في اكتشاف البقاع من الماء في الصحراء لما فيه من قوة أودعها الله فيه، حيث ينظر إلى الماء تحت تخوم الأرض فيدل عليها، فيتم الحفر عنها ويتم استعمالها. وتوعده سليمان عليه السلام قائلا: لأعذبنه أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. ولكن الهدهد كان في مهمة قام بها من تلقاء نفسه، ولما بلغه رفاقه بما توعده به سليمان ذهب إليه وطلب الإذن بالكلام، فأذن له سليمان عليه السلام وقال الهدهد: لقد رأيت قوما يعبدون غير ما نعبد، فهم يعبدون الشمس من دون الله، وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل، وعلمت أن امرأة تحكمهم تدعى بلقيس ولها عرش عظيم ومملكة واسعة، فأردت أن أقدم لك معلومات صادقة لتنظر في أمر أولئك الذين يعبدون غير الله. فقال سليمان عليه السلام: سننظر فيما تقوله ونرى أصادق أنت أم من الكاذبين. وأمر سليمان عليه السلام الهدهد أن يذهب إليهم برسالة مفادها الدعوة إلى الإيمان بالله وترك ما يعبدون من دون الله، وأن ينتظر ردهم على ذلك.
وطار الهدهد برسالته حتى وصل إلى قصر الملكة، وألقى بالرسالة على سريرها. وقرأت الملكة الرسالة أمام رجال القصر وكبار المسؤولين، وذلك لتأخذ رأيهم في هذا الأمر، ولكنهم قالوا لها: الرأي رأيك، ونحن على أتم الاستعداد لتنفيذ أوامرك، فنحن أولو قوة وأولو بأس شديد. فقالت: إن الحروب عاقبتها وخيمة، ونخشى من تهديد سليمان. وقالت: رأيي أن نبعث لهم بهدية نختبره بها لعله ينصرف عنا. ولكن سليمان عليه السلام غضب غضبا شديدا عندما وصلته تلك الهدية، وقال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. وجلس سليمان مع جنوده وتحدث معهم عن تلك الملكة وعبادتها هي وقومها للشمس من دون الله، وقال لهم: أيكم يأتني بعرشها؟ فرد عليه عفريت من الجن: أنا آتيك بها قبل أن تقوم من مقامك. وأجاب شخص آخر عنده علم من الكتاب: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فكلفه سليمان عليه السلام بالأمر، وفي لمح البصر كان العرش أمام سليمان عليه السلام، فقال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. ووصل إلى سليمان أن الملكة بلقيس في طريقها إليه، فأمر بتغيير شيء من زينة وحلي العرش، وأراها سليمان العرش وقال لها: أهكذا عرشك؟ قالت: كأنه هو. وأقام لها سليمان عليه السلام قصرا أرضه من زجاج تجري من تحته الماء. وعندها قالت: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. وبسبب إيجابيات الهدهد التي عرفناها من خلال تلك القصة الرائعة، أسلمت ملكة بلقيس وقومها لله رب العالمين، وعاش سليمان في هذا الملك العظيم مسيطرا على الجن والإنس والطير حتى توفاه الله.